السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد. وصلني اقتراح من أحد المتابعين بأن أنوع من دروسي، واستجابة لهذا الاقتراح سوف أقوم بوضع سلسلة المفردات باللغة الإنجليزية. لنبدأ على بركة الله. أول درس سيكون حول مفردات الفواكه. fruits apple وتعني تفاحة. orange وتعني برتقال. strawberry وتعني باللغة العربية الفراولة. avocado وتعني باللغة العربية أفوكادو. apricot وتعني باللغة العربية مشمش. pear وتعني باللغة العربية إجاز. banana وتعني باللغة العربية موز. peach وتعني باللغة العربية خوخ. plum وتعني باللغة العربية برقوق. لا أعرف ماذا تسمونه في بلدكم، لكن في بلدي المغرب نسميه ببرقوق. watermelon وتعني باللغة العربية البطيخ. blackberry ويعني باللغة العربية توت العليق أو ثمر العليق. raspberry ويعني باللغة العربية كذلك توت العليق، فهو مثل البلاك بيري لكن يختلفان فقط من حيث اللون. fig وتعني باللغة العربية تين. pineapple وتعني باللغة العربية أناناس. coconut وتعني باللغة العربية جوز الهند. pomegranate وتعني باللغة العربية الرمان. kiwi وتعني باللغة العربية كيوي. مانجو وهي نفسها باللغة العربية. cherry وتعني باللغة العربية الكرز. grape
وتعني باللغة العربية عنب. melon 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 وتعني باللغة العربية شمام. ومن هنا أكون قد انتهيت من هذا الدرس، وإذا أعجبتكم هذه السلسلة سلسلة مفردات سوف أكملها إن شاء الله، وإذا لم تعجبكم سوف أقف هنا. ألقاكم في فيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.